ايه. الله اكبر. ثاني يوم عيد الاضحى كفر زيته، شبيحة الاسد تقصف كفر زيته بالرشاشات الثقيلة والمدفعية. هي مفاوضتك يا الجامعة العربية يا نبيل العربي، شايف فرج. هي المهنة تبعيتكم عم تساوموا على دمنا. الله اكبر. كفر زيته تنادي، كفر زيته تستغيث، كفر زيته تقصف بالرشاشات الثقيلة وبالمدفعيات. هي عصابة بشار الاسد، فرجوا. هاي نظاماتك يا اسد. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر يا عرب، فرجوا يا عرب. ها